مثلا أنت تطلبين شيئا من أحد في كل لغة من لغات العالم. هناك طرائق توجد في كل لغة، ولكن في اللغة العربية لها تعبيرات خاصة، وكذلك أساليب متنوعة يعني مختلفة التي تدل على طلب الشيء. نحن سندرس اليوم حول تلك الأساليب إن شاء الله تعالى. أولا، عفوا أعيريني مبراتك. أعار يعير إعارة. أعرني، أعيرينی مبراتک، مجھے اپنا جو ہے نا کیا کہتے ہیں برا یا شوپنر جو ہے عاریتاً دے دیں. تفضلی ہا ہی بین یدیک، یعنی خذی ہا ہی بین یدیک امامک. لماذا لم تعیرینی مبراتک، یعنی لماذا لم تعیرینی مبراتک، آپ اپنا مبرات مجھے کیوں نہیں دے رہی. انا لأنها مكسورة، لأنها مكسورة. طيب، هذه هي الطريقة. يعني مثلا الطريقة الأولى يعني أعيريني مبراتك، ثم بعد ذلك والأخرى هي تقول تفضلي ها هي بين يديك، فإن لم تعطيك فتقولين إذن لماذا لم تعيريني مبراتك، فهي تجيب وسبب عدم إعطائها وهي تقول لأنها مكسورة، لأنها مكسورة. ماذا تفعلين بالبراية المكسورة التي لا تعمل؟ طيب، تدريب. استعملي الأسماء الآتية: قلمك، محبرك، محبرتك، وكتاب. مثلا قلمك، مثلا عفوا أعيريني قلمك. تفضلي ها هي، ليس هي لأنها يعني مذكر، لأنه مذكر، فتقول ها هو بين يديك. لماذا لم تعيريني قلمك؟ لأنه مكسور. وكذلك محبرة مؤنث، كتاب مذكر. طيب، يعني استعمل الأسماء الآتية. أي الأسماء؟ يعني قلم، محبرة، وكتاب، بدل كلمة مبرات. طيب، الجملة الثانية: لطفا تقدمي قليلا. وهذه طالبة أيضا تطلب من الطالبة الأخرى، فهي تريد أن تتقدم يعني تلك الطالبة من مكانها، يعني أن تقدمي قليلا، تھوڑا آگے ہو جائیے. سمعا وطاعة يا عزيزتي. لماذا لم تتقدمي قليلا، يعني إن لم تتقدم ثم بعد هي تسأل لماذا لم تتقدمي قليلا، ثم هي تقول لأن المكان ضيق. ألست ترينه، يعني المكان ضيق. ألست ترينه، يعني مكان تنگ ہے، کہ آپ نہیں دیکھ رہی. تدريب. استعمل الأفعال الآتية، يعني تأخري، تنحي، ابتعدي. يعني تقدمي کی بجائے ان کو، جیسے لطفا تأخري قليلا، سمعا وطاعة يا عزيزتي. لماذا لم تتأخري قليلا؟ لأن المكان ضيق. ألست ترينه، ألست ترينه. هكذا يعني بدل كلمة تقدمي أنت استعملي الأفعال التالية: تأخري، تنحي، ابتعدي. الجملة الثالثة: تريضي كل صباح لتكوني نشيطة. تريض يتريض تريضا، ورزش کرنا. تريضي كل صباح لتكوني نشيطة، چست ہو جائیں، نشيطة چست. ضد كسلانة. حسنا، سأبدأ بالتريض من غد، يعني من غد سأبدأ بالتريض، سأبدأ بالكتابة، سأبدأ بالعمل. لماذا لا تتريضين كل صباح، ہر صبح کیوں ورزش نہیں کرتی؟ لأنني متعبة هذه الأيام، يعني هذه أيام الاختبار، أيام الامتحان. أنا متعبة. طيب، تدريب. استعملي الأفعال التالية. مثلا تمرني، تمرن تريض نفس الشيء. اجري دوڑنا، ارکضی اچھل کود کرنا، ورزش کرنا، دوڑنا. الجملة الثالثة: تعالي واجلسي معي، آئیے میرے ساتھ بیٹھیے. اخشى الا يسعنا المكان، يعني اخشى الا يكفينا المكان، يعني المكان ضيق وهذا المكان لا يكفينا. لما لم تأتي وتجلسي معي؟ لأنني مستريحة في مكاني ومستقرة، يعني أنا
يعني في راحة ومستقرة، يعني برقرار بالسكون، جالسة بالسكون في مكان. فلهذا يعني لم آتي إليك. التدريب، تدريب استعملي الأفعال الآتية: اقعدي، استريحي، قومي، بدل كلمة اجلسي. الجملة الخامسة: ناوليني تلك المحبرة، وہ سیاہدان مجھے پکڑائیں. بعیدۃ عنی فخذیها بنفسک، دور ہے خود لے لیں. لما لم تناولینی تلک المحبرة، آپ مجھے وہ سیاہدان کیوں نہیں دے رہی؟ لأنها بعیدۃ عنی، یعنی وہی یعنی مثلا يعني تلك المحبرة بعيدة عني وأنا مشغولة، وأنا مشغولة. استعملي الأسماء الآتية، مثلا الكتاب: ناوليني ذلك الكتاب، بعيد عني فخذيه بنفسك. لما لم تناوليني ذلك الكتاب؟ لأنه بعيد عني وأنا مشغول. من هنا انتهى الدرس، الحمد لله. ثم بعد ذلك تمارين: أجيبي عن الأسئلة التالية معتمدة في الإجابة على ما بين القوسين كما في النموذج. مثلا لماذا تأخرت يا بنت؟ عفوا يا أستاذة، كنت في دورات المياه. لماذا تأخرت يا بنت؟ عفوا يا أستاذة، كنت في محلات الوضوء. لماذا تأخرت يا بنت؟ عفوا يا أستاذة، كنت في مقصف المدرسة. هكذا استعملي هذه الكلمات في الجواب، في الأجوبة. طيب، وكذلك ثانيا، وكذلك ثالثا، وكذلك يعني هناك في هذا الدرس يعني ثلاثة تمارين على كل طالبة، لازم عليها يعني أن تحل هذه التمارين، يعني وكذلك يعني عليها أن تكتب، يعني اكتبنا هذه التمارين في الكتابة أيضا، وكذلك على يعني تمرن فيما بينكن بالاستعمال بالأسلوب بالكلمات. طيب، انتهى الدرس.